يا أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست مساحة لنفسك. المكان اللي تقدري فيه تكوني على طبيعتك، من غير ضغط، من غير تمثيل، ومن غير ما تحسي إنك لازم تبقي أحسن نسخة طول الوقت. المكان اللي ينفع تقعدي فيه مع نفسك ولو دقايق، وتكوني صادقة مع نفسك حتى لو لأول مرة. لأول مرة بتسمعيني، أنا اسمي رانيا، وحلقتنا النهاردة هي بداية نحو رحلة حب النفس. السلسلة عبارة عن 10 حلقات، في كل حلقة هنتكلم عن خطوة تقربك أكتر من نفسك. كتير بنسمع في برامج وفيديوهات وبنقرأ كمان في كتب حب نفسك، بس الحقيقة ما بنبقاش عارفين نحب نفسنا ازاي، وإيه اللي نعمله عشان نحب نفسنا صح. عشان كده أنا عملت لكم السلسلة دي، وأول خطوة النهاردة هنبدأها مع بعض هي خطوة الوعي. ما هو مش معقولة هحب حد من غير ما أعرفه، ينفع؟ أكيد لأ. عشان تحبي نفسك لازم أن تعرفي نفسك الأول، تقعدي كده مع نفسك وتتعرفي عليها. الخطوة دي مهمة جدا، لازم أنا أبقى عارفة نفسي كويس. ينفع تقابلي واحدة صاحبتك وتخشي معاها في مواضيع وتبقوا على درجة عالية من الصداقة وانتي ما تعرفيش طباعها ايه، بتحب ايه، بتكره ايه، ايه اللي بيخليها مبسوطة، ايه اللي بيخليها متضايقة، ايه أهدافها. لازم أن تتعرفي على كل ده. عشان كده عايزاكي النهاردة تجيبي ورقة وقلم وتبدأي تكتبي كده ايه الحاجات اللي انت بتحبيها وبتخليكي مبسوطة، وايه الحاجات اللي بتضايقك، وايه المواقف اللي بتخليكي تقسي على نفسك وتقولي لها كلام مش حلو. كل ده عايزاكي تكتبيه على ورقة، بالإضافة طبعا لأحلامك وأهدافك اللي نفسك تحققيها، عشان تقدري تعرفي نفسك كويس وتعرفي تحبيها صح. طب أنا جبت ورقة وقلم وكتبت كل الكلام ده وبرضه مش عارفة أحب نفسي إزاي. خليني أسألك سؤال كده وتكون إجابته بينك وبين نفسك. هو أنت راضية عن نفسك؟ اسألي السؤال ده لنفسك كده، وشوفي هل بتكوني راضية عن نفسك، مش بس قدام الناس ومش في الصور. هل أنت راضية عن نفسك بدون فلاتر وأنت قاعدة لوحدك كده؟ والأهم من كل ده، يا ترى أصلا بتحبي تقعدي مع نفسك ولا بتهربي منها في المسؤوليات والالتزامات في يومك؟ بتحسي إنك كفاية ولا دايما بيبقى جواكي صوت بيقولك لأ، في حاجة ناقصاكي؟ أسئلة مهمة جدا، لازم أن تكوني عارفة إجابتها. وخليني أقول لك حاجة، زمان لما كنا صغيرين اتربينا على مبدأ إن حب النفس أنانية. لما كنا بنلعب بلعبة بتاعتنا وما نشاركهاش مع حد، كان بيتقال لنا ما تبقاش أناني، شارك اللعبة بتاعتك. المشاركة حلوة مفيش كلام، لكن مش على حساب نفسي. ما ينفعش طول الوقت أكون بدي وأنا محتاجة إن أنا أدي لنفسي أكتر. ما ينفعش طول الوقت أكون بضحي. ما ينفعش أرضي اللي قدامي على حساب نفسي. كل ده حقيقي بيخلينا ما نعرفش نحب نفسنا، وبنحط نفسنا في أولويات بعيدة جدا بعد كل اللي حوالينا. بنخليهم هم رقم واحد واحنا آخر رقم في الليستة، سواء كنت متزوجة أو عندك أولاد أو في شغلك أو في كليتك. دايما خلي نفسك رقم واحد. ما هو مش هتقدري تدي اللي حواليكي وانتي محتاجة الإحساس ده. مش هتقدري تحبي اللي حواليكي من غير ما تحبي نفسك. ادي نفسك مساحة تحبي نفسك فيها. كل يوم اعملي حاجة بتحبيها. حب النفس بيختلف من واحدة للتانية. في واحدة بتحس ان هي بتحب نفسها لما تقعد كده مع نفسها وتجيب المشروب اللي بتحبه، هي كده بتحس ان هي بتكافئ نفسها. في واحدة تانية بتحس ان هي بتحب نفسها لما تهتم ببشرتها. في واحدة تانية بتحب نفسها لما بتهتم ببيتها. عشان كده حب النفس بيختلف من واحدة للتانية. فالورق والقلم اللي كتبنا فيهم الحاجات اللي بنحبها والحاجات اللي احنا ما بنحبهاش هتنفعنا جدا عشان نعرف نقرب من نفسنا أكتر. خليني أقول لكم على مشكلة ممكن كمان تكون حصلت لنا زمان قوي واحنا صغيرين، أثناء التربية يعني. من واحنا صغيرين اتقال لنا كلام كتير، يمكن كان بنية كويسة بس أثره فضل جوانا. خلي بالك من شكلك عشان الناس، اوعي حد يزعل منك. شوفي فلانة عاملة ازاي، ليه انتي مش زي أختك؟ لازم تبقي أحسن من كده.
عايزة اقول لكم ان الجمل دي بتفضل جوانا، والاثر بتاعها بيعيش لسنين. المقارنات طول الوقت باللي حوالينا، وان احنا مش كفاية، اننا لازم نرضي الناس اللي حوالينا عشان خاطر نحس ان احنا راضيين عن نفسنا، ان احنا لازم نكون احسن نسخة مننا عشان نعرف نحب نفسنا والناس تحبنا. التلات احاسيس دول حقيقي قاتلين للنفس. عايزاكي لو كنت بتسمعي الكلام ده وانت صغيرة تقعدي مع نفسك دلوقتي وتمحيه من جواكي. مش هيروح في لحظتها، لكن حاولي تثبتي لنفسك العكس، انك لازما تكوني كويسة وتكوني جميلة عشان الناس تحبك. لا، انا عايزة اكون جميلة عشان نفسي، مش عشان اللي حواليا. رضا الناس غاية لا تدرك. انك طول الوقت في مقارنات مع ناس شايفاها في السوشيال ميديا في احسن شكل واحسن حال، وانا ليه مش زيهم؟ او واحدة حتى معاكي في الشغل او في الكلية حاسة ان هي بتتميز عنك بحاجة، فحاطة نفسك دايما في مقارنة معاها. لا، انت كده بتظلمي نفسك، لان حياتها غير حياتك وظروفها غير ظروفك. قارني نفسك بنفسك امبارح، يا ترى النهاردة احسن من امبارح؟ هي دي المقارنة العادلة والصحية. لو انت بتسعي ان انت تطوري نفسك، عايزة اقولك على مشكلة كلنا بنواجهها لما بنكون حابين نطور نفسنا، وهي ان احنا بنسعى للتطوير وبننسى واحنا بنطور نفسنا ان احنا في حاجات جوانا دلوقتي تستحق ان احنا نحب نفسنا عشانها. التطوير جميل، وانك تكوني افضل شيء حلو قوي، لكن في نفس الوقت وانت بتسعي للتطوير ما تنسيش تقدري نفسك وتحبيها طول الرحلة دي عشان تقدري فعلا تطوري من نفسك. حبي نفسك زي ما انت، لان حب النفس مش مشروط. ولو كنت مستنية تحبي نفسك لما تبقي احسن وافضل وتبقي كاملة، فانت كده مستنية حاجة عمرها ما هتحصل، لان الكمال وهم. الحقيقة الوحيدة هي انك تستحقي تحبي نفسك حتى وانت لسه في بداية الطريق. عايزك النهاردة تاخدي دقيقة واحدة بس تسألي نفسك، انا بأس على نفسي في ايه؟ شوفي ايه هي المواقف اللي بتخليكي طول الوقت في صراعات مع نفسك وبتهاجمي نفسك، مش عشان تهاجمي نفسك اكتر، لكن عشان تبدأي تلاحظيها. ودي درجة من درجات الوعي المهمة جدا عشان تقدري تحبي نفسك صح. لازم أنا أكون عارفة أنا بأس على نفسي ليه، إيه هو السبب، وأبدأ إن أنا أحلل السبب ده وأبعد عنه تماما عشان خاطر أكون رحيمة بنفسي. ما أنا لو مش هكون رحيمة بنفسي محدش هيكون رحيم بيا إلا الله سبحانه وتعالى. ربنا رحيم بينا على الرغم قسوتنا على نفسنا. هقولك رسالة يمكن محدش قالها لك قبل كده، أو يمكن اتقالت لك بس ما صدقتيهاش، بس أنا هقولها لك دلوقتي. انت مش محتاجة تبقي حد تاني عشان تستحقي الحب، ولا محتاجة تثبتي أي حاجة لأي حد ولا حتى لنفسك. انت تستحقي تحبي نفسك زي ما انت كده. تستحقي تبدأي الرحلة دي من مكانك دلوقتي. حبي نفسك واهتمي بيها، وبلاش كل يوم انت بتبصي في المراية تركزي على عيوبك وتنسي مميزاتك. خليني أسألك سؤال، كم مرة قللتي من نفسك عشان ترضي اللي حواليك؟ كم مرة حسيتي انك مش كفاية رغم كل اللي انت بتعمليه؟ حاسة دايما ان في حاجة عايزة توصلي لها ومش عارفة. المشكلة ان احنا منبقاش قاسيين على نفسنا كده من فراغ. انت اتعلمتي ده يمكن من نظرة حد ليكي، حد قالك تعليق سخيف، حد حطك بمقارنة مع حد، وجايز من موقف خليكي تحسي انك لازم تثبتي نفسك طول الوقت اللي حواليكي. فبقيتي انت اللي بتقولي لنفسك انا مش جميلة كفاية، انا مش ناجحة كفاية. وبقيتي بدل ما تكوني انت امان لنفسك، بقيتي تقسي عليها وتنتقديها طول الوقت، وفي صراعات يوم بعد يوم، لحد ما بدأتي تنسي نفسك خالص وما تفكريش فيها، وتروحي في دوامة اليوم ومشاغل اليوم، وتنسي نفسك في وسط يومك حتى بكلمة حنينة. لو انت مستنية ان انت تقدري نفسك بكلام من اللي حواليكي، فعايزة اقولك انت بتظلمي نفسك جدا. لان لو اللي حواليكي بيقدروكي النهاردة عشان انت بتقدمي لهم كتير، بكرة
لو ما قدرتيش تقدمي لهم حاجة عمرهم ما هيقدروكي. علشان كده التقدير لازم يكون من جوانا احنا لنفسنا، بكلمة حلوة، بطبطبة، بإننا نكافئ نفسنا حتى على الإنجازات الصغيرة اللي ممكن نكون بنعملها في يومنا. كون إنك تصحي بدري ده في حد ذاته إنجاز. كون إنتي تخططي ليومك ده إنجاز. كون إن إنتي تنفذي من لستة المهام بتاعتك مهمة أو 2 ده إنجاز. لازم تكافئي نفسك عليه وتقدري نفسك، لأن اللي حوالينا لما هيشوفونا بنقدر نفسنا وبنحبها وبنهتم بيها هم كمان هيهتموا بينا وهيحبونا. لو أنا طول الوقت شايفة إن أنا لما أوصل للحاجة دي هحب نفسي، فخليني أقولك حاجة وهسألك سؤال مهم قوي. هو مين قالك إنك مش كفاية دلوقتي؟ مين حط أصلا المقياس ده؟ على أي أساس؟ مفيش حاجة في الدنيا كلها بتقول إنك مش كفاية، ومفيش مقياس لده أصلا. زي ما مفيش مقياس للجمال مفيش مقياس كمان للمثالية. انتي تستاهلي تتحبي، مش لما تخسي ولا لما تنجحي ولا لما حد يختارك أو تلاقي حد يحبك. انتي تستاهلي الحب وانتي زي ما انتي كده دلوقتي، بتعبك، بلخبطتك، بتوهانك، وانتي لسه بتتعلمي، وانتي لسه بتطوري من نفسك، وانتي لسه بتبدأي تكتشفي نفسك. تستاهلي تحبي نفسك دلوقتي. ما تأجليش حبك لنفسك، ما تأجليش اهتمامك بنفسك، ما تأجليش رضاكي عن نفسك. خليني كده أقرب لك المسافات شوية وأقول لك لو جيلك صاحبتك اللي انتي بتحبيها قوي تقعد معاكي وتقول لك أنا مش بحب نفسي، أنا حاسة إن أنا ضيعة، أنا حاسة إن أنا مش كفاية، أنا حاسة إن أنا مش مرغوب فيا ولا ناجحة حتى في حياتي، هتردي على صاحبتك دي إزاي وتقولي لها إيه؟ أكيد كنت هتردي على صاحبتك دي وتقولي لها لا ما تقوليش على نفسك كده، انتي جميلة وانتي فيكي حاجات كتير حلوة. جربي تكوني صاحبة نفسك، ما تركزيش على عيوبك بس، بصي لمميزاتك وامدحيها لأنها تستاهل. حتى لو انت شايفاها انها حاجة بسيطة، صدقيني اللي موجود عندك مش موجود عند غيرك. كلنا بنتميز بحاجة عن بعض، عشان كده كلنا بنكمل بعض. جربي تكوني حنينة على نفسك وتدي لنفسك الحنية اللي ممكن كنت تديها لصاحبتك دي لو جاتلك في نفس الموقف. خليني أقولك رسالة من قلبي كده، انت مش محتاجة تبقي حد تاني عشان تستحقي الحب. انت تستاهلي الحب زي ما انت تستحقي تبدأي رحلة حب النفس معايا من مكانك دلوقتي، بدون أي شروط أو قيود ممكن تخليكي تحطي حاجز بينك وبين نفسك. النهاردة عرفنا ازاي نبدأ أول خطوة نحو حب الذات، وهي الوعي. ازاي نعرف نفسنا أكتر ونقرب منها ونفهم مشاعرنا وإيه اللي بيضايقنا وإيه اللي بيساعدنا. الحلقة الجاية إن شاء الله هنتكلم فيها عن الخطوة التانية، وهتكون الصوت اللي جواكي، الناقد الداخلي اللي انتي بتسمعيه طول الوقت وبيحكم عليكي وعلى أفعالك وبيخليكي تحسي إن أنا مستحقش الحب. هنعرف سوا ازاي نفهم الصوت اللي جوانا وازاي نعرف حقيقتنا بهدوء مع بعض عشان نقدر نكمل رحلتنا نحو حب الذات. لو حسيتي ان حلقة النهاردة فعلا استفدتي منها، ما تنسيش تشاركيها مع حد ممكن يكون محتاج يحب نفسه ويبدأ هو كمان رحلته نحو حب الذات معانا. وافتكري دايما انك لازما تاخدي بالك من نفسك وتديها مساحتها. استنوني ان شاء الله في الحلقة الجاية واشوفكم على خير.